Bienvenue dans cette vidéo. On est en plein confinement. الله يبارك، الله يفتح علينا ان شاء الله، الله يفتح علينا ان شاء الله. Il fait beau, il fait beau, il fait beau, il fait très beau. Et رانا troisième jour de Ramadan. الله يبارك، رمضان كريم للجميع إن شاء الله. Restez chez vous sauf en cas d'urgence. Prenez tous les soins qu'il faut. Prenez tous les soins qu'il faut. الحيطة والحذر للجميع. الله يبارك، الله يفتح علينا، والله يشافي المرضى، الله يعافي الأصحاء، والله يرحم الموتى، والله يكثر خير اللي راهم في المقدمة من رجال الصحة والأمن وما يشبه ذلك. الله يبارك. Nous sommes toujours في العقيد. الله يبارك، الله يفتح على الجميع، الله يفتح علينا وعليكم إن شاء الله. صوم مبارك إن شاء الله، رمضان كريم، رمضان كريم. وما نعيوش بالكلام، نقولوا دائما للتجار: يا أيها التجار استحفظوا بالشعب، استحفظوا ببعضكم بعض. يا أيها التجار، يا أيها التجار، لأن كل واحد راه يسحق آخر، واحد تاجر في حاجة وآخر تاجر في الأخرى إلى آخره، والأسعار قاعدة كي تطلع واش دير؟ تهلك الحرثة والنسل. استحفظوا بالعباد، استحفظوا بالعباد، دو غير اللي كتبه لكم الله، دو غير حقكم. علاش واحد يتخيل كاع التخيل ويقعد يبغي يملك كل شيء؟ يا أيها التجار، يا أيها التجار. يا أيها التجار. الحال راه شباب، الله يبارك، الله يفتح علينا وعليكم إن شاء الله، الله يفتح علينا وعليكم إن شاء الله، الله يفتح علينا وعليكم إن شاء الله. كون تدي غير اللي كتبه لك الله يبارك لك الله في اللي تديه، ربي يبارك لك فيه، ربي يبارك لك في الشيء القليل اللي تديه، ربي يبارك فيه. كاين بعض التجار ثاني تكون عندها السلعة تكون عندها سلعة يبيع فيها، يجي وقت وين هذيك السلعة تطلع، هو كان شراها بثمن تطلع يطلع بلا ما يكون. Est-ce que هذا صحيح؟ انا je pose la question، مانيش عارف. مثلا واحد عنده خضرة وعنده فاكهة، الفاكهة والخضره تكون عندها سومه معينة، من بعد كي تطلع هو يطلع automatiquement. Est-ce que هذا يجوز؟ هذه c'est une question qu'on la pose à tout le monde، لان كاين اللي راه عنده محل، في هذاك المحل تكون عنده بضاعات. حنا دينا مثال تاع الخضر والفواكه، نجيب لكم مثال واحد اخر، نجيب لكم مثال واحد اخر، اثاث منزلية ولا اي حاجة، هو شراها بثمن باين، ثمن باين يعرفه هو، عنده la facture، ومن بعد الاسوام تطلع، هيا هو ثاني طلع. هذا ما يكونش زعما فيه خلل. C'est une question qu'on vous pose. À vous de répondre et de partager. والتجار اللي يكتفي بالقليل ربي يبارك له، هذه اللي نقولوها. خاصة شهر رمضان فيه البركة، فيه بركة كبيرة شهر رمضان. ماذا بينا إن شاء الله تفكروا بعضكم بعض، تكتفي بالقليل. خاوتك كاين اللي راهم حبسوا من الخدمة، كاين اللي راه سموه مين يجيب مين. Je vous dis, prenez soin de vous et je répète un conseil à tous les distributeurs et les marchands de prendre soin de leurs frères et sœurs. الله يبارك ويزيد، الله يبارك ويزيد. اللهم عافينا وشافينا، اللهم عافينا وشافينا. نقول لكم صحة فطوركم إن شاء الله، ورمضان كريم إن شاء الله، والسلام عليكم.